يلا بينا نسمع فيديو جديد وتعليم جديد مع إسلام شحتة. اتعلم صح، اتعلم اللغة الأردية كل يوم معلومة جديدة. يلا بينا. مساء الخير، ازيكم؟ ان شاء الله النهارده هنتكلم عن الجملة الاسمية والجملة الفعلية في اللغة الأردية. برضو النهارده الفيديوهات مع كل يوم معلومة جديدة، معلومة صغيرة، حاجة صغيرة هنستفاد بيها، ولو كلمة مجرد كلمة نستفادها أفضل من إن احنا نقول كم كبير وما يوصلش بالطريقة المناسبة. بالنسبة للجملة الاسمية والجملة الفعلية في اللغة الأردية، الجملة الاسمية بتتكون، يعني بمعنى أصح هي بتنتهي برضو كأنها جملة فعلية. ازاي نعرف الجملة الاسمية في اللغة الأردية؟ الجملة الاسمية بتنتهي بروابط الحال أو روابط الماضي. ايه هي روابط الحال؟ الرابطة هي مصرفة مع الضمائر مي، هو، هم، هي، تو، هي، تم، هو، آب، هي، فو المفرد، هي، فو الجمع، هي. دي اسمها روابط الحال. أما بالنسبة لروابط الماضي، تها، تها مفرد مذكر، تي مفرد مؤنث، تهي جمع مذكر، تهي بالياء ونون غنة جمع مؤنث. دي روابط أول ما هتشوفها في الجملة في نهاية الجملة، لو مفيش فعل قدامها يبقى ده جملة اسمية. هنقول مثال صغير: ميجر مي هو، أنا في المنزل. ميجر ميت ها، أنا كنت في المنزل. دي كده جملة اسمية، والجملة الاسمية دايما بتستخدم فيها التركيبات، الجر والمجرور، الإضافة، الصفة، دي كلها هتلاقيها في الجملة الاسمية. أما بالنسبة للجملة الفعلية في اللغة الأردية فهي أيضا بسيطة جدا. تتكون الجملة الفعلية من 3 مفاصل. إيه هما؟ أول حاجة الفاعل، تاني حاجة المفعول، تالت حاجة الفعل. الفاعل بيكون دايما في أول الجملة، المفعول في النص، الفعل دايما في آخر الجملة. المفعول مكانه بالظبط، المفعول مكانه بالظبط غير محدد، لا يعني احنا بنحددوش في الجملة الأردية، ما فيهوش مكان بالظبط. ممكن يجي قبل جر ومجرور، ممكن يجي بعده جر ومجرور، صفة، تركيب إضافي. التركيبات دي كلها نقدر تيجي في أي مكان في الجملة، إلا في حالة إذا كان الفعل مركب وبيجي قبله حرف إضافة متعلق بالمفعول، مثلا ميني أحمد كانتظار كيا، أنا انتظرت أحمد. فانتظار هنا الفعل انتظار كرنا بيجي قبله قا، فبالتالي لازم أحط المفعول قبل حرف الإضافة قا، أو قبل حرف يعتبر من حروف المفعولية، لأن برضو زي ما قلنا في فيديو كو علامة المفعولية، لكن في بعض الأفعال تأخذ قا، وفي بعض الأفعال تأخذ كي، مثل كوشش كي قبلها بيجي كي. وممكن بعض الأفعال ياخد سي، وممكن بعض الأفعال ياخد بار، على حسب الفعل واستخدامه في الجملة الأردية. الأفعال في اللغة الأردية تنقسم إلى زمن المضارع باللغة العربية ينقسم إلى 3 أقسام باللغة الأردية. المضارع اللغة العربية ينقسم إلى 3 أقسام باللغة الأردية، هو حال مطلق، حال استمراري، زمن المضارع. الأمر كما هو بالنسبة الأمر المباشر والغير مباشر، والمستقبل أيضا. أما بالنسبة للماضي فهو ينقسم في اللغة الأردية إلى أقسام. أولها الماضي البسيط، الماضي القريب، الماضي البعيد. دول 3 أزمنة الأساسيين في اللغة. أما في ماضي استمراري، وفي ماضي ناقص، وفي ماضي شكي، وفي تمني، ودي كلها إن شاء الله هنستخدمها وهنشتغل عليها في الفترة اللي جاية. وهناخد نبذة صغيرة كده عن الحال المطلق. هو من ضمن أزمنة المضارع، بيعبر عن الاعتياد، حاجة انت متعود تعملها. تصريفاته تا، هي مصرفة مع الفاعل، ايا كان فاعل الجملة. في الافعال الروابط برضه هنقولها بالتفصيل بشرح كامل، لكن اقول نبذة صغيرة عن الحال المطلق اللي هنبدأ بيه
فيديوهاتنا اللي جايه ان شاء الله. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنساش سبسكرايب، لايك، شير، مستنيكم.